خوتي سلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شارك معكم الطريقة ديال المروزيه الاصيليه. المروزيه الاصيليه انا بعد ما خديت العطريه ديالها ها هي على هذا الشكل، كاينه قعقله وبسيبيسه والقرفه عواد وشوية القزبر مطحون وشوية الخرقوم اللي غادي ندير فيها. اللحم خديت اللحم اللي حيدته من اللي كنحيدو من اللي كيبقى من السلسول، وكتحيدي منه ثاني اللي كتحيدي منه القطبان دوك العظومه فيهم شوية ديال اللحم، هما هادو. دابا غادي ناخذهم، دابا انا حيت عندي déjà مكونجلين جبدتهم، دابا انا غادي نديرهم في الكوكوط وغندوز نطحن هاد العطريه. غنطحن هاد العطريه مزيان ونتواصل مع، ما نطحنش القرفه، غنطحن غير قعقله وبسيبيسه هما اللي غنطحنهم. خوتي بعد ما طحنت المروزيه ها هي، خديت هاد القياس على حساب اللحم اللي عندي، على حساب اللحم اللي عندي انا خديت هاد القياس ها هو. دابا غندوز ندير اللحم في الكوكوط. حطيت اللحم ديالي في الكوكوط، غنخوي عليه دابا المروزيه هاد الشكل هكا، نخوي عليها الطريقة. هنايا غندير هادوك جوج عويدات ديال القرفه ها هما، غندير واحد شوية ديال القزبر يابس بحال هكا، هذا كيجي زوين في اللحم، وغنزيد واحد شوية ديال الخرقوم. صافي صافي، وغندير مليحة، غندير هاد القد هذا ديال المليحه. صافي ملي غندير شوية ديال الماء، ما نديرش بزاف، شوية، ونقص البوطه نمهلها حتى يطيب ليا اللحم على خاطرو. عاد من بعد كنزيد شوية الزبيب يطيب معاها وشوية ديال العسل باش كنحليها بشوية العسل. خوتي ها القياس ديال الماء ها هو اللي غندير، هاد القياس هذا ديال الماء نص كاس كبير ديال الماء. صافي غنديرو عليها ونديرو، لان المروزيه خوتي ما كتبغي لا تومة لا بصله لا حتى شي حاجة، المروزيه هما العطريه ديالها هي المروزيه. صافي غندير واحد النقيطه ديال زيت بلديه. على هاد الشكل هكا، غير واحد شوية، صافي واحد الخويطات ديال صافي بحال هكا. صافي اخوتي دابا غنسد عليها ونخليها طيب. من بعد ما نشوف اللحم دخلو الطياب، صافي غنلوح الزبيب والعسل في الاخر. المهم دابا غادي نسد عليها ونديرها طيب. خوتي من بعد ما طاب من اللحم قلبته، دابا لقيتو طاب ولا زبدة، هادشي كي ولا الزبدة طاب مزيان معنا اللحم. دابا غنرمي الزبيب يطيب شوية فوق منه، واخر حاجة الزبيب، وغندير عسيله، ندير العسل باش نعسلوها. دابا غندير العسل من بعد ما لحت الزبيب دابا يطيب شوية. دابا غندير العسل بهاد الطريقة هكا، كتجي كتحمق، كتجي غزاله، كتجي فنه. دابا درت العسل على هاد الطريقة هكا. صافي غنخليه يشرب مع اللحم شوية بين ما تعسل اللحم. صافي وغندوز دابا نفسخ اللوز. ها هو خوتي اللوز باش غنزوق، ها هو سلقته. دابا غنفسخو ونقليه باش نحطو فوق منها، راه كتجي غزاله، كتجي كتحمق. خوتي من بعد ما صافي طابت معنا المروزيه ديالنا، ها هي جات على هاد الشكل، جات واعرة، جات كتحمق معسله. انا غندريسي معكم شوية في التبصيل بحال هكا. ها هي كتجي على هاد الشكل هكا، نحطو من المرقه ديالها معسله. خوتي بعد ما درست معكم هاد شوية هكا في التبصيل، غناخذ غنزوقوها بشوية ديال اللوز بحال هكا. كتجي كتحمق، كتجي واعرة، كتجي غزاله. شو كي جات، شو كي جات معلكه، معلكه خطيرة، ما كيكون فيها لا بصله لا تومة. هذه المروزيه ديال زمان، المروزيه ديال زمان هي هذه، كانت كدير على هاد الطريقة بحال هكا، كتجي غزاله، كتجي معلكه، كتجي واعرة. المهم ما تنسونيش غير بالدعم و les likes، واللي داز عنده الفيديو دير لي abonner، وشكرا لكم بزاف. وهذه في خاطركم، وكنتمنى نتمنى نتمنى تجربوها بهذه الطريقة وتشوفوها كي كتجي، راه خطيرة، كتجي واعرة.